احنا كنواب ما كناش في الواجهة، احنا كنواب وخاصة في الاحزاب الكبرى جينا par quota، parce que كاين اللي هنا، avec الاحترام، و j'ai envie de dégueuler aujourd'hui، كاين اللي هنا راه موجود معنا في l'hémicycle اللي مرته ما تفوتيش عليه كان ماشي الكوطا. كاين بعض المسؤولين كبار وبعض الوزراء لو كان ماشي الكوطا ولو كان ماشي الادارة ما يوصلوش البرلمان. ولهذا arrêtons d'insulter l'administration. Je ne défends pas l'administration. بن حمو، شوية احترام للزملاء. نعم، ما نحترمهم، mais je leur dis la vérité. سيد الرئيس المحترم، واختم. تعرف واش خصنا في الجزائر؟ واش خصنا في الجزائر؟ واش خصنا في الجزائر؟ ما خصناش القوانين برك، خصنا الناس مخلصين، خصنا الناس وطنيين، خصنا الناس اللي ما جاييش على كرشهم، ما جاييش على كرشهم. احنا مصيبتنا ان بزاف اللي جاي على كرشه هنا، بزاف اللي جاي من مسؤولين في المستوى وفي الدولة، وكانوا وزيد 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 جاي على بطنه، ما جايش على الجزائر. الجزائر في كل اعتبار، l'Algérie au-dessus de tout. الجزائر لازم تفهموا، اذا مشات الجزائر ما يبقى برلمان، ما تبقى وزاره، ما تبقى ارض، ما تبقى والو. الجزائر الان محتاجه لرجال مخلصين. الجزائر كاين بعض المسؤولين كبار وبعض الوزراء لو كان ماشي الكوطا ولو كان ماشي الادارة ما يوصلوش البرلمان. en tout cas.